السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في خمسة محلات Origine chez اخينا مول جماعة. démarrer la promotion في دويره، في بوزريعه، في رويبه وفي بليده. القبة تكون مصاصه خوتي. خوتي خوتي، غير ما تراطوش خوتي. خوتي بيما اللي خلصنا كاع تعرفوا كاع خوتي. خوتي بيما خوتي اللي خلصنا كاع، تجي اليوم تشري منه خوتي، تجي غدوه ان شاء الله ما نضمن لك والو. طيب هاوليك السومه تاعو 1500. la promotion démarrer في رويبه مول جماعة ان شاء الله. حلو عزوج خوتي، deuxième modèle اسلام عالمية في الموديل. هاوليك deuxième modèle خويا، هذا باش انا ما شاء الله. طيب. ساتكم في بوزيرة ب la quantité، في القبة ب la quantité، في دويره ب la quantité، في ريبه ب la quantité، في بليده ب la quantité. هاوليك خاوتي، ها troisième فيه بزاف les couleurs خاوتي، ماشي زوج، ماشي اربعة، ماشي ستة، ماشي ثمانيه، بزاف سلعه. هاوليك غادي تعرفوا كاع خلاصنا كاع خاوتي. هذا ال tricot vraiment 13 من S ل XL، فيه بزاف les modèles. الاحمر تاعو 1500 الحلوس خويا. الحين خاوتي لكم les promotions حتى يخلص الصيف. ناس القبة نخزيكم ضربنا ان شاء الله تلبسوا كاع. même رويبه راهم بقوه، رويبه قلعت في رويبه الخدمه، الله يبارك، رويبه راهم خدمهم بقوة. هذا قوه. خوتي كاين les modèles كاع شابين خوتي، les modèles كاع شابين خوتي. خوتي ما نقدرش نحلوا لكم les modèles كاع، نقدرش نحل لكم les modèles كاع. حلي برك باكم والله الله يحفظك. هاولي خوتي عالمية عالمية خويا اسلام ثاني من العالمية خويا. الحراريش خويا طيبون راه شيخ اسلام. عندنا هذا خوتي بزاف les modèles فيه، نحطهم طايلور هذا هاولي خوتي، فيه بزاف les modèles في البيمه. السومه تاعو 1500 من S XL. تنجي هنا اسلام الله يحفظك. لو كان نجيو لهنا عندنا هذا خوتي، عندنا هذا خوتي في ال thon tailleur خوتي. هاولي هذا خوتي السومه تاعو جوج حبات 1500. هذا خوتي راهو l'affaire، اروح مسلق ماش ما يعجبكش خوتي مدوك من عندي خوتي. ها premier modèle، deuxième modèle، فيه بزاف les modèles خوتي، بزاف la quantité. دخل في ربع حوانتنا خوتي، في بوزيع كاين quantité، في بليده quantité، في دويره quantité. هاولي troisième modèle زاد صح وليدي. هاولي ليك محبس. قوة. مسلق ماش خويا ما يعجبكش مدوك من عندي خويا. خوتي ما كاينش زعما يقول لك ماشي كيما تاع اخينا تاعي، يبدا يقول لك تاعي grammage، يبدا يقول لك sachet، يبدا يخرط لك تاع ال sachet ماشي كيف كيف، ال ticket ماشي كيف كيف، كاع سلعه وحده خوتي. انا نشري l'affaire نبيع l'affaire خوتي، نشري l'affaire تبيع l'affaire، انا نشري l'affaire نفرح الشعب خوتي، الشعب كاع يلبس معايا. ها هاولي خوتي زوج حبات 1500 خوتي، زوج حبات 1500. هاولي خوتي les modèles كاع شابين، راكم تقلع خوتي الحانوت تاع رويبون عزوج ان شاء الله. خوتنا فيه بزاف les modèles. هاولي quantité خوتي في حوانتي بي خمسة كاين quantité، في حوانتنا كاع كاين quantité. نجيو لهذا خوتي تعرفوا كاع هذا الموديل خوتي، هذا يخدم هذا خلاص كاع. هذا خوتي تعرفوا كاع هذا خوتي في التيفوسي. هذا فيه من S خوتي XL، هذا خوتي فيه من S هاولي، هذا فيه من S double XL، double XL هذا هاوليك ال S تاعو. tricot polo ماركة هذا S خوتي، هذا باش انا ما شاء الله في الحوانت من S double XL خوتي، من S double XL. la promotion طلع خوتي مصارف جماعة عزيز في خوتي، فيه deux couleurs، فيه هذا وفيه هدايا. غدوه ان شاء الله يدخل بوكسور بقوة ثاني. غدوه عندنا البوكسور وسلعه جديدة وترينيك، حابكم كاع في خوتي، نصحكم بقوة في الرويبه. السلام عليكم.